نتمنى تقابلوا خاطر. كيما نقول لك، la compétition هذه بزاف مليحه، même l'organisation بزاف مليحه، تما كل عفسه كانت مليحه. mais واحد ما يكذبش على روحه، كي ما تكونش مليح physiquement ما تقدرش tu donnes à fond تاعك في ال terrain. سيت سيت سيت، قاتلت مع روحي le maximum باش نأدي مباراة مليحة. كنت قادر نعاود نولي عليه في deuxième set، parce que في deuxième set كانت مزيرة. au bout de 2-1 deuxième set راح لي un break 3-1، عاود درت 3-2، 3-2 ما قدرت نزيد، عاود دخلت الطبيب parce que كان عندي contracture في ظهري.